حبسنا في l'exercice 8. Donc afficher les commandes ayant une date supérieure، يعني بغاو نافيشيو لي كوموند لي لا دات ديالهم كبار من 1/1/2011. كناخوكم معكاز باش ما فيه ما يعاود يكتب هادي نسيت نكوبيها باش واخا ما عندي كلشي فايت هاديك لا دات واخا. دونك اين طابل نحتاج لا طابل كوموند. دونك بكل بساطه عاوتاني création de requête نغوت هاد لا طابل كوموند صافي نافيشي غير النيميرو دو كوموند ولا دات. حيت مولاها نحتاج الكريتير شنو قالك بان خاصها تكون شنو قالنا خاصها تكون سوبيريور يعني تكون اكبر من هاد لا دات هادي. واخا اكزيكوتيو فوالا كيما قلت لكم انا عندي تقريبا كلشي في ديك لا دات. واخا دونك درت ليها ما درت ليها حتى حاجه، جيت غير الشرط قلت ليه تكون كبر من هاد لا دات هادي، عطيتو لا دات اللي بغيت تكون كبر منها. واخا دونك هادي روكيت 8 ار 8 اوكي. دوزو الركات الاخرى 9 قالك afficher les commandes qui ont été passées dans la période de janvier jusqu'à. دونك بغاو يشوفوا لي روكيت ولا لي كوموند اللي دازو في لي دات ما بين 1/1 يعني جانفي هو شهر واحد يمكن ما بين 1/1/2010 حتى لواحد حتى لواحد شهر 6 في 30 31 30 31 حتى لواحد 31/6 2012 2010. دونك هي هادشي اللي نديرو. دونك بعدا الطابل وحده اللي غنحتاجو هي لا طابل ديالنا كوموند. دونك نفس بحال التمرين الاخر نفسها نيميرو دو كوموند لا دات. هاد المره شنو بغينا لا دات تكون صغر ياك لا دات تكون صغر من كونترول في حيت خوكم ما في ما يكتب كونترول في صغر من 2010 قالوا لينا ياك خاصها تكون كبر من 2010 وصغر من 2000 دونك تكون كبر من 1/1/2010 و يعني اي صغر كونترول في مناش من 31 ولا من 30 شهر 6 شحال فيه 30 31 من 31 ما عرفتش شحال فيه تنحسبوها 31/6 من شهر 2010. ما عندي حتى شي وحده هنايا انا خدام غير 22 دونك ما غيعطيني حتى وحده حيت انا خدام غير ب 2022 2022 ولكن المهم هو تفهموا البرانسيپ. دونك بحال قبيله ديال اونطخ هاد 1000 و 10000 اللي كنا درنا قبيله نفس القضيه ولكن دابا بلي دات تقول لي تكون كبر من هاد لا دات وصغر من هاد لا دات. واخا هادي هي الروكيت 9 ار 9. واخا نجيو الروكيت ديال قالك هادي افيشي لي كوموند كي اون ايتي باسي اليا 10 جور. يعني شنو هما لي كوموند اللي داروا هادي 10 ايام يعني خاصني نشد لا دات اليوم ونقص منها 10 ايام. واخا شنو هي لي كوموند اللي داروا هادي 10 ايام يعني 10 ايام تلاقى من لا دات اليوم. دونك اول حاجه اين طابله نحتاج لا طابل عاوتاني كرياسيون دو روكيت نحتاج لا طابل ديالي اللي هي سي ام دي ياك. شنو غنافيشي نفس القضيه غنافيشي نيميرو دو كوموند ولا دات الكوموند. واخا دونك اول حاجه خصني نعرف شنو هي لا دات ديالي كيفاش نجبد لا دات ديالي. يا اما تنكون عارف الفونكسيون تندير دات اولا غنجي لهنا هنا شنو بغينا تكون تتساوي ياك لا دات اليوم ناقص 10. فين كي غندير ليها نجبد لا دات اليوم تنجي لهاد الجينيراتور تنبركان تندير تساوي تنجي لهاد الجينيراتور. واخا غنجي ليكسبرسيون كومون وغنلقاها هي دات اون كور كليكي عليها دو فوا ياك وندير هنا موان اش قالوا لي 10 صافي وندير لي اوكي. انا باش نشوفو دات تخرج ليا دات نديرو موان 5 حتى دينا لا دات اللي فيها موان 5. واخا الا درت موان 10 ما يخرج ليا والو. دونك وان اكزيكوتيو هاي يعني اليوم 12 4 الا نقصنا منها 5 ايام تعطينا 7 4. واخا دونك هادي الروكيت رقم 10. اوكي نشوفو رقم 11 قالك افيشي لي كوموند كي اون ايتي باسي دون لو موا جانفي يعني بغاو دابا غير الشهر اللي هو جانفي. واخا دونك هادي خصكم تفيقوا معاها واخا دونك بغاو دابا غير الشهر مارت
شوف هذا مالو هنا بدات يحماق. دونك واخا دابا في السؤال 11 نطلب منا افيشي لي كوموند كي اون ايتي باسي دون لو موا دو جانفي، يعني خاصنا نعرف لي كوموند اللي دازو غير في شهر واحد. واخا دونك كنبقى نفس القضيه في لي كوموند. دونك خير روكيت جديده، هنا خاصكم تفيقوا معايا شويه. دونك نديرو كرياسيون دو روكيت نفس اللعيبه كوموند. دونك اش غنحتاج نافيشي النيميرو دو كوموند ولا دات دو كوموند. دابا كي غندير اللعب على الموا خصني نجبد غير الموا، يعني خصني نشد لا دات ديالي اللي دار فيها الكوموند ونجبد منها غير الشهر ونشوفو واش تيساوي واحد ولا ما تيساويش. متفقين؟ دونك هادشي اللي قالو بغاو يشوفو لي كوموند اللي دازو في شهر واحد. دونك شنو غنديرو؟ خصني نجي لهنا، نجي انا لهنا ونكريي شون جديد. شنو هاد لو شون اللي غنحط فيه غير الموا، الموا ديال هاد لا دات هادي. واخا دونك شنو غندير؟ خصني نقول ليها تمشي لهاد لا دات هادي اللي سميتها دات كوموند اللي عندي ونجبد منها غير الموا. دونك غنجي لهنا وغنجي لهاد جينيراتور ونجي نقلب في لي فونكسيون. عندي واحد الفونكسيون، يلا لي فونكسيون انتيغري، عندي لي فونكسيون عندهم علاقه بلا دات. نقلب انا الموا حيت انا بغيت نجبد لو موا. غنجي لهنا ونقلب على الموا، ها هو موا، دوبل كليكي وهنا الموا ديال من ديال واحد لا دات ديال من لا دات كوموند اللي فين كاينه دات كوموند عندي في لا طابل كوموند. دونك كنجي لهنا كوموند ونجي لهنا دات كوموند. هادي اش تعني؟ تنقول ليه سير لا طابل كوموند، غتمشي لو شون دات كوموند وهذاك لا دات كوموند تجبد ليا منو غير لو موا. واخا نديرو اوكي باش يبان لكم مزيان هنايا. دونك انا حطيتها اكزيكوتي غير باش تشوفوا هادي واش يبان. هانت شي كي ولات ها لا دات كامله. اين شهر؟ هذا شهر 4 وكتب لي 4. هذا اين شهر 1 وكتب 1. هذا شهر 4 كتب 4. هذا 3 هذا 2 هي غادا. واخا دونك انا شنو خاصني ندير؟ خاصني افيشي غير اللي دازو في جونفي. دونك الكريتير هنا خاصك هادي تكون تساوي 1 حيت عندي هنا غير الشهور. انا خاصني اين شهر، خاصني الشهر اللي رقم 1 وهذا ونيكزيكوتي. ها هو غيعطيني غير هذا بوحدو. ها هو 29 واحد. وحيت هادي ما مطلوباش مني تبان خدمتها انا غير باش تعاوني على الكالكول، غنحيدها ما تافيشاش كاع وان اكزيكوتي. هاهي واخا دونك اش درت؟ كنت عارف راسي بعدا اول حاجه هنا خاصني نجبد لهم. كي غندير نجبد لهم موا. دونك شي قلنا غنديرو؟ غنزيدو شون اخر. هاد لو شون اش غندير فيه؟ غنجبد هاد لو شون لا يصالح يافيشي ليا غير لي موا ديال دوك لي دات. دونك انا ديجا عندي واحد الفونكسيون سميتها موا واجده تتقول لي تنكتب فونكسيون سميتها غير موا، تنفتح البارونتيز نعطي غير هذيك لا دات اللي بغيت نجبد منها الموا. دونك هادشي تنجيو لهنا وتنجي للجينيراتور وتنقلب في لي فونكسيون انتيغري تلقى دات اور. من دات اور تلقى موا، تنكليكي عليه دو فوا تعطيني موا. وهنا الموا ديالاش من نجبد هاد لا دات عندي في لا طابل في لي طابل. دونك كنجي للطابل تنكليكي في الطابل غنلقى لا طابل ديالي كوموند تلقى هنا دات اور وتندير بالكليك. واخا دونك هادي هي الروكيت ديالي. هنا الروكيت هادي بعدا 11. اوكي دونك نمشيو نشوفو روكيت اخرى. قالك افيشي لي كوموند كي اون ايتي باسي دون لو موا دو جانفيي. هي هادي افيشي لي كليون دو كذا كي بوسيد ان شيفر دافير سوبيريور كليون دو مانوبا. بدات نشوفو هنا باش نعرفو مانوبا اش يعني بها. مانوبا فين هي مانوبا؟ فين مكتوبة عندو هاد مانوبا؟ المدينة هي لادغيس. دونك شنو بغا هنا؟ افيشي لي كليون دو مانوبا كي بوسيد ان شيفر دافير، يعني هو بغا يشوف لي كليون لي ساكنين في هاد المدينة والشيفر دافير ديالهم فايت هاد العدد. واخا دونك انا فين عندي ندير كرياسيون دو روكيت. ياك كرياسيون دو روكيت. اول حاجه فين عندي النون ديال الفيل كليون؟ عندي في كليون. ياك واخا وفين عندي الشيفر دافير؟ فين كاين عندي في اناطابل حيت هنا مطلوب مني الشيفر دافير. فين هو؟ فين هي الروكيت؟ هاو الشيفر دافير. فين عندي الشيفر دافير؟ رجعوا نشوفو فين عندي الشيفر دافير. فين عندي الشيفر دافير؟ فين عندي الشيفر دافير؟ هي هادي الشيفر دافير. هي هادي عندي اصلا. ها هي هنا نفس القضيه في كليون. شيفر دافير تيهضروا على شيفر دافير كوميلي. شيفر دافير كوميلي دونك يكون سوبيريور ا 200. دونك هادي راه مفيها حتى شي حاجه. واخا دونك غنحتاج غير هاد لاطابل بوحدها غنافيشي النو والبرينو والفيل حيت ندير عليه تيست اللي هي لادريس وناخدو الكومول. شنو بغاو راني افيشيو هادو اللي شنو غيكون عندي جوج شروط هنا في ليكزارسيس ديالي. خاص اول حاجه تكون لادريس هي هادي
والشيفر دافير كبر من هادي، احنا ناخدو لادريس هي 20 هي رابا والشيفر دافير يكون كبر من 20 واخا. دونك لادريس خصني نجي لهنا لادريس الكريتير لادريس ندير ايكال غابة ياك، وهنا الشيفر دافير يكون كبر نديرو 30 صافي صافي. ها هو ديال روكيت وي 12 صافي. دونك نجيو دابا للروكيت 13 قالك افيشي لي كليون دون لو نون كومونس نفس البرانسيب ديال هذيك اللي عقلتو، غير هاد المره قالك التسميه تكون تتبدا ببي. هي قالك افيش لي كليون دون لو نون كومونس باغ بي يعني اوبليجي يكون تيبدا ببي، و لو برينون كونتيان لا كاركتير دي يعني هادي او هادي. دونك ديما تنبقاو في الكليون. دونك نجيو création de requête client. دونك شنو بغيت نافيشي النون والبرينون. شنو هما الشروط اللي عندي؟ قالك يكون افيشي الكليون لو نون كومونس باغ بي يعني النون يكون تيكومونسي بار بي. فين هو النون؟ نجي الكريتير شنو قلنا تيكومونسي هي كوم ونديرو بي نجمع يعني كومونسي بار بي ويسالي باش ما بغا نيكزيكوتيوها مزيان. ما عندي انا حتى شي واحد تيبدا نديرو هنايا باش يعطيك العياشي باش نعرفوها بدا واش دايرين داكشي مقاد ولا لا. علاش هنا شنو درنا كوم علاش ما بدا ليا كوم هنا كوم ايطوال اكزيكوتي. هاي هذا هو تيبدا بالعياشي واخا. دونك قلنا حنا يبدا ب دون لو نون فين افيشي الكليون لو نون كومونس باغ بي او لو برينون كونتيان الكاركتير دي يعني عندي او شنو هو ستار او هو هذا ها هو ستار علامل على البرينون كي كونتيان يعني هي كوم وكيما ماشي سوقي يكون انا في الاول ولا في الثاني ولا في الثالث ولا في الرابع تندير له هكا. ها هو عطاك هذاك اللي تيبدا ب في النو وعطاك هذاك اللي فيه دي في البرينون ماشي سوقي حيت هما قالك كونتيان صافي ما قالوش لا في الاول لا الوسط لا حتى حاجه المهم تكون فيه دي هاي واخا. دونك ها كي درنا ليها جينا لهنا قلنا ليه كوم يعني يكون تيبدا لو نو يبدا ب يعني كوم يبدا ب وعاد نجمه نديرو نجمه يعني يبدا ب هي الاولى واللي يجي من بعد ماشي سوقي. وحيت قالوا لنا او دونك ما غنكتبهاش قدامها حيت الا درت نفس الكريتير على هادي تنولي بحال قلت لي النون يساوي هادي والبرينون يساوي هادي لا عندي النون هادي او البرينون هادي. دونك كنرجع لستارت او ولا البرينون فين ندير هادي شنو هي هادي كوم تنقول ليه دي يكون فيما بغا يعني يقدر يكون شي حاجه قبل منه شي حاجه موراه ماشي سوقي المهم دي يكون صافي. دونك هادي هي الروكيت 12 واخا. مال هادي ار 11 شي حاجه فيها كونسيبت voulez-vous remplacer لو جي نو علاش لا ار 2 زدنا ماشي ضروري 11 بغيت نكتب ويلا 2 ودرنا 12 شوف لي زارتيكل بحال 13 واش ندير هادي واخا ندير 22 باش نتفادى هذا المشكل كامل باش تونجيستر واخا. واخا دابا ندوزو لهاد الروكيت قالك افيشي ديزيناسيون دي زارتيكل دو لا كوموند كذا. دونك غنبغيو لارتيكل ديالاش لي نيميرو دو كوموند ديالهم هي هادي. دونك غنجيو نكريو روكيت جديده كرياسيون دو روكيت. دونك غنحتاج الارتيكل واش فيها النيميرو دو كوموند حيت حنا شنو مطلوب منا ديزينياسيون د لارتيكل. ديزينياسيون د لارتيكل فين كاينه عندي في لطابل ارتيكل ولكن النيميرو دو كوموند فين كاين ما عنديش هنايا في لطابل كوموند ارتيكل ما عنديش نيميرو دو كوموند فين عندي في لطابل كوموند واخا. وهانت حيت ها هو عندي نيميرو دو كوموند ولكن راه ما بين لطابل ارتيكل والكوموند ما كايناش غولاسيون. دونك شنو خاصني نجبد لطابل ديتاي كوموند اللي تتربط بيناتهم واخا. دونك هكا عاد نكمل الخدمه. دونك شنو بغاوني افيشي ديزينياسيون د لارتيكل وشنو اخر ونيميرو الكوموند نيميرو
الكوموند. شنو الشرط عندهم؟ يكون نيميرو الكونت يساوي داك الرقم. انا عندي لقيت شنو الرقم اللي داير، نديرو 1 واخا، حيت نيميرو الكوموند واقيلا نيميريك. تنشوفو اكزيكوتيو ونشوفو شنو كاين. ماشي هو. دونك نيميرو الكوموند واقيلا دايرينو تكست. هو اللي فيه او هاكاك. دونك ها هو جا. دونك هنا شنو علاش خرجنا هاد ليطاب؟ حيت شنو بغاو نافيشيو ديزينياسيون ديال الارتيكل. ها هو عندي في لاطابل ارتيكل واخا، وبغاو نيميرو الكوموند. انا في نيميرو الكوموند ما عنديش في طابل ارتيكل ياك، فين عندي في طابل كوموند. ومين جبت طابل كوموند وطابل ارتيكل ما كاينش غولاسيون بيناتهم، ما كاينش باش يعرف شكون اللي تيربط بيناتهم. هي لا طابل ديتاي كوموند صافي. اون فوا تنجبدهم ثلاثه غنكمل الخدمه ديالي عادي. تنقول ليه تندوبل كليكي هنا باش يافيشي ليا الارتيكل، نافيشي نكليكي هنا باش يعطيني الكوموند، وتنعطيو الكود الكوموند اللي بغيت. انا فحال هاد الكا عطيتو واخا. هادي بشحال 13. دونك نجيو نشوفو 14 افيشي زين. حنا في 14 افيشي لي نون اي برينون دي كليون كي ont commandé l'article. دونك دابا غنشوفو لي نون و لي برينون ديال لي كليون اللي كومونداو الارتيكل اللي كذا. وفيقوا معايا مزيان. دونك كنحتاج النون برينون ديال لي كليون. دونك كرياسيون دو روكيت. دونك كنحتاج لطابل كليون حيت هي اللي فيها النون برينون ياك. مزيان. شنو بغيتو؟ بغيت النون و البرينون ديال لي كليون كي ont commandé. يعني عندي في لاطابل كوموند، ولكن غنحتاج لهاد الارتيكل. يعني خصني ارتيكل. واش كاينه غولاسيون ما بين كليون ارتيكل؟ ما كايناش. شكون اللي تيربط بيناتهم؟ كوموند. ماشي غير كوموند، حتى ديتاي د كوموند. هادو كلهم باش في الاخر ندير الطريق. هادشي باش نوصل للارتيكل، حيت انا مطلوب مني الكود ديال الارتيكل. باش نوصل للارتيكل وانا عندي كليون وارتيكل، خاصني ندوز على كوموند اللي غدوزني لديتاي د كوموند اللي عاد نلقى فيها الارتيكل. واخا، حيت واخا ما نكونش محتاج لهادو، هاد لي دو طابل، الا كنت محتاج غير لهادي وهادي وما بيناتهمش غولاسيون، لا ما يمكنش. خصني ندوز الطريق بيناتهم. شكون اللي تيربط بيناتهم؟ هادي عاد هادي عاد هادي. واخا، دابا غنافيشي نو و البرينون ديال لي كليون. برينون اللي عنده كود دارتيكل تيساوي داكشي. حنايا درنا نعطيه غا مثلا في هاد الكا اكزيكوتي. ها هذا هو العياشي اللي شاري هاد الكود. واخا، دونك ياك هادشي اللي مطلوب منا النو و البرينون ديال لي كليون كي ont كوموندي هاد الارتيكل هذا. دونك نجي نسد ندير ار 15 ياك ار 15. اوكي. دونك بقات لنا الركات الاخرى. من الاخرى افيشي لا ليست دي كليون كي ont déjà passé des commandes. يعني بغينا افيشيو لا ليست ديال لي كليون اللي عندهم كوموند، اللي ديجا باساو كوموند. دونك نفس القضيه، كرياسيون دو روكيت. غنحتاج الكليون وبغينا نشوفهم اللي باساو كوموند. كاينه اصلا غولاسيون ما بين كليون وكوموند، دونك غنخليها هنا. ودابا كيفاش نافيشيو ليست ديال لي كليون اللي باساو كوموند باش نعرفو انا باساو الكوموند ولا ما باساوش. واخا، دونك كي غنديرو ليها خصنا نشوفو كيفاش. يعني حنا بغينا نافيشيو لي نون لي كليون اللي ديجا دايرين كوموند ياك. دونك افيشينا النون و البرينون ياك صافي. اون فوا تنيطابلي هاد لي غولاسيون هادي بيناتهم، راه بحال تنقول ليه اتافيشي لي النون برينون غير ديال هادوك اللي كاينين في هاد لاطابل كوموند. يعني الا ما كانش هذا السيد في لاطابل كوموند راه بغا يافيش ليا النون برينون ديالو، وإلا ما كانش في طابل كوموند بمعنى راه ما دارش واحد الكوموند. واخا، حيت هادي هي الغولاسيون اللي تتحكم فيه. حيت قلنا ليه ما يمكنش ندير واحد الكود دارتيكل اللي ما عنديش انا تنقول لي افيشي النون برينون، ومين تنافيشيو النون برينون راه بار ديفو من داير هاد الغولاسيون، بمعنى تيقول لي هاد النون برينون خاص ضروري الكود دارتيكل ديالهم يكون هنا. واخا صافي تنيكزيكوت. هكا غتلاحظوا بان تتعاود عندي العياشه رضا وهي غادا، حيت العياشه رضا عندي دار 3 د لي كوموند، دونك عاودوا لي 3 د المرات. واخا، دونك الا بغيتو ما يعاودوش كتب لي غير السميه ديالو، غندير طوطو ونخليها روغروبمون، تيعطيني هاد الروغروبمون هادي وندير اكزيكوتي صافي. هو يعطيني كل واحد بوحدو. واخا صافي اكزيكوتي ار 15. والله ما تنبقى عارف شحال هاد الارقام. ار 15 يلا كاين
R size. اوكي دونك بقات لينا واحد الروكيت واقيلا هي قالك افيشي لا ليست دي زارتيكل كي سون انكلو dans la commande afficher la liste des articles qui sont هي بغونا افيشيو عاوتاني création de requête بغونا افيشيو la liste ديال les articles la liste des articles qui sont اللي كاينين في الكوموند وحيت مكانش غولاسيون خاصنا نديرو هكا صافي هادو اللي بغينا افيشيو لا ليست ديال لي زارتيكل اللي كاينين هنايا في لاطابل كوموند في الكوموند هاد الكوموند هادي شنو هما لي زارتيكل اللي فيها تنجي للديتاي غنلقاو هما هادو كليكي وإنا كوموند بغيت نجي لهنا وندير كوموند فين هي كوموند هي فين هي كوموند وشنو بغاو الكود دارتيكل ولا ديزيناسيون دارتيكل لا ليست دي زارتيكل دونك ليست دي زارتيكل سمحوليا غنحيد هادي واخا نعوضها هاكا نحيدها افيشي السمية ديال لي زارتيكل اللي تشراو هاد النيميرو الكوموند نيميرو الكوموند اسم نيميرو الكوموند ناخدو مثلا ندرخصو نزرب تعطل واخ ها النيميرو الكوموند ها النيميرو الكوموند ها الكريتير ها دونك شنو بغاونا نعطيوهم السميات ديال لي زارتيكل اللي تشراو في الكوموند اللي الكود الكوموند واخا دونك انا شنو غنحتاج الارتيكل ونحتاج الكود كوموند وفين عندي السميه ديال لي زارتيكل اللي تشراو في الكوموند عندي في الديتاي ها هما دونك شنو بغيت نافيشي ديزينياسيون ديال الارتيكل ها هي ونيميرو ديال الكوموند اللي يكون هو نشوف ها رضا اللي شرا هاد البرودوي هذا رضا تيد يعني النيميرو ديال الكوموند هادي راه فيها هاد الكومبوزون هذا اللي هو تيد واخا الا شفنا شي كوموند اخرى ما عرفتش شي كوموند اخرى اللي ممكن يكون فيها بزاف الا شدينا بي ما عرفتش عندنا شي كوموند سميتها بي ولا لا حتى هي فيها وحده كلهم تلاقاو وحده بي سي حتى هي فيها وحده كلهم فيهم وحده واخا دونك هادي هي الروكات نيميرو ار 17 اوكي واخا دونك هادو بالنسبه لدوك لي روكات الاولاد باز 17 حنا دابا غنمشيو لدي روكات اللي شويه سبيسيال حيت يحتاجو دي فونكسيون بزاف مثلا هنايا هاد روكات او اكس نفس الباز دوني قالك افيشي لا سوم دي شيفر دافير كومولي باغ لي كليون بمعنى بغيت نعرف هاد الشيفر دافير كومولي ديال كاع لي كليون يعني هاد الكومول ديال رضا زائد الكومول ديال مصطفى زائد الكومول ديال احمد زائد الكومول ديال محمد دونك شنو بغيت هاد الكومول وبغيت ندير الجمع ديالو لا سوم ديالو دونك فين نلقاوها غنجي لهاد طوطو ولا روغروبمون نجي لهنا تعطيني هادي روغروبمون تنختار هنا غنلقى سوم ها هي سوم صافي اكزيكوتي واخا ها هو المجموع ديال لي كومول ديال كاع لي كليون واخا ها هي مكتوبه سوم دي كومول واخا دونك شنو كي درت ليها اختاريت هذاك لو شون اللي بغيت ندير عليه لا سوم اختاريته وتنجي لطوطو من تندير طوطو تعطيني هذه ديال روغروبمون هذه تنختار انا شنو بغيت واش لا سوم لا موين كذا نورمالمون اختاريت لا سوم واخا هذه سميتو اكس واحد جو بونس اكس واخا نجيو عاوتاني نكملو قالك دابا افيشي لو شيفر دافير اون كور لو بليز الفي يعني الماكسيموم شنو هو الشيفر دافير اون كور الكبير اكبر شيفر دافير اون كور دونك نفس القضيه كرياسيون دوكات شيفر دافير اون كور عندي في لاطابل كليون دونك افيشي الشيفر دافير اون كور ها هو وشنو بغيت الماكس يعني الكبير اكبر واحد ندير روغروبمون ونجي لهنا ونقول ليه الماكس ها هي الماكس صافي اكزيكوتي ها هو هذا هو اكبر شيفر دافير الكور هو 34 باش نفيريفيوها غنحيدو حنا هادي كاع ونيكزيكوتيو ونشوفو واش الكبير بين هادو هو 34 هو هذا ها هو 34 دونك بمعنى النتيجة اللي كنا لقينا حنا اللي درنا بالماكس هي هادي 34 ها هو واخا دونك نزيدو هادي اكس 2 وي اوكي نمشيو عاوتاني قالك افيشي لو نومبر توتال دي كليون دابا بغينا نعرفو بشحال عندنا من كليان واخا دونك ندير هكا روكيت كليون
علاش نحسب مين نبغي نحسب لي كليون غنحسبهم انطلاقا من واحد لو شون اللي ما تيتعاودش اللي دائما ما تيتعاودش اللي هو الكود. دونك تنجبد الكود ونجي نفس القضيه طوطو وشنو هي النومبر يعني هذه زائد هذه يعني بشحال من واحد عندي بشحال عندي من كليون هي كونت الفونكسيون سميتها كونت. دونك ريغروبمون غنجي لهنا ونلقى كونت ها هي كونت هي غيقول لي بشحال عندي من كليون. لا ما خفت نكتب عندي 3 واقيلا يالي ها هما 3 واخا. دونك الفونكسيون دابا حنا تنشوفو لحد الان هادو كاملين كاينين في هاد طوطو تنبرك على طوطو تيعطيني ريغروبمون تلقى فيه كاع لي شوا واخا. دونك هنا اكس 3 دونك نجيو عاوتاني نشوفو واش باقي لنا دوني قالك افيشي لو نومبر دو كوموند بار كليون. دابا خصنا نشوفو كل كليون بشحال دار من كوموند. دونك غنحتاج كرياسيون دو روكيت ها الكليون ها الكوموند واخا. دونك دابا غنحتاج كل كليون نعرفو بشحال دار من كوموند. دونك غنحتاج نيميرو الكوموند اللي هي اللي غندير عليها الكونت وندير نون الكليون ياك وهنا غندير الكونت كل كل كليون نعرف بشحال العدد ديال هاد العجب اللي دار. طوطو هنا غندير كونت ها العياشي دار 3 لي كوموند الهاجر دارت وحده مروه دارت 2 دونك راه ساهله ما درت فيها شي حاجه. جبت حيت نحتاج انا الغولاسيون ما بين الكليون والكوموند بغيت نعرف كل كليون بشحال دار من كوموند. دونك كنجبد النو ديال لي كليون ونجبد نيميرو د الكوموند ياك. انا شنو بغيت نحسب بشحال من كوموند اللي دار الكليون. دونك تنجي تحت كوموند وندير كونت صافي. دونك اكس 4 وقيله اوكي. نجيو نشوفو عاوتاني دوني لا موين دي شيفر دافير كومولي. دابا بغاونا نعطيونا لا موين ديال لي شيفر دافير واخا نفس القضيه اللي درنا قبيله فاش حسبنا لا صوم نفس القضيه غنلقاو لا موين. دونك هنا عاوتاني عندي في كليون فيرمي شيفر دافير كومولي ها هو هنا. هاد المره عوض ما نختار لا صوم نختار لا موين ها هي هو غيحسب راسو وغيعطيني لا موين ها هي واخا. نسدها وي و اكس 6 اوكي. دابا بقالنا اخر واحد معرفتش شنو نكتب تما افيشي لو نومبر توتال دارتيكل كيون ان بري سوبيريور ا 10 دينار. يعني بغينا نعرفو بشحال العدد ديال لي زارتيكل اللي البري ديالهم فايت 10 دراهم. نديرو غير درهم حتى نديرو غير درهم واخا. دونك غنجي لكرياسيون شنو بغيت انا غير الارتيكل حيت هي اللي فيها البري ياك هاكا. شنو بغيت السميه النومبر ديال لي زارتيكل. دونك نحسب العدد ديالهم انطلاقا من الكود والبري. دونك شنو بغيت توتال يعني هنا شنو بغيت العدد ديالهم اللي هي كونت وماشي كاع لي بري. عندي شرط على لي بري يكون هو 2 دراهم مثلا وندير ليه اكزيكوتي صافي. عندي واحد اللي البري ديالو هو 2 دراهم واخا صافي. يرجي اونجستريو هذا اكس 7 اوكي او صافي. هكا غنوليو سالينا تقريبا كاع لي روكيت اللي عطاونا هنايا. باقيين واحد تيب د روكيت باقي لي روكيت اخرين غنزيدوهم تابعين لهاد ليكزامبل هذا ولكن ماشي دابا حيت باقيين غنزيدو عاوتاني تنديرو فيهم عاوتاني دي فيديو جداد اللي غنكملو فيهم. باقي لي روكيت د ميزاجور وعاد باقيين لي روكيت شويه فيهم الخدمه واخا. تقريبا نقول ما بقى والو بقاولنا غير لي روكيت شويه د ميزاجور وصافي. صافي تقريبا هادو اللي بقاو لنا هنا لي روكيت بارامتري اي هادي مزيانه تنشوفوها من بعد واخا نشوفوها دابا نيت من حدنا واقف. قالك دابا لا صايبو ندورون لا فيل. قالك دابا غنصايبو روكيت بارامتري يعني غنصايب روكيت اللي داك الفيل اللي غنعطيه ماشي كل مره غنبقى ندخل في كريتير الفيل وتفيكسل لا غنبقى نلعب انايا على حساب الفيل. يسولني قبل ما تبدا الروكيت اين فيل بغيتي ويعطيني لي دوني على حساب الفيل. اون دونون لا فيل اون فو كونيتر لو كود لو نون اي لو برينون دي كليون واخا. بمعنى نفس القضيه غنجي لا طابل كليون واخا كرياسيون دو روكيت غنغوت على طابل كليون شكنا تنمولفين نديرو واخا نصيفطو النو والبرينون والادريس والتليفون واخا. الا بغيت غير اللي ساكنين في الرباط تنجي لهنا وندير ايكال رابط ياك
راه با ياك. ولكن تخيل معايا انا بغيت يبقاو يتافيشيو هذا النون البرينون والادريس والتليفون، ولكن كل مره نبقى نبدل الفيل على حسابي. مره غنبغي نافيشي اللي في الرباط، مره نبغي نافيشي اللي تيفلت، مره اللي في مكناس، مره اللي في وجده. ماشي غنبقى نجي كل مره ندخل الروكيت والموديفي هادي، ندخل الروكيت موديفي هادي واخا. دونك شنو غنديرو؟ غنردوها بارامتري، بمعنى عوض ما نعطي الكريتير هنا لا غنعطيوه ميساج، غنقولو ليه اونطري فيل ياك. نسد المعقوف، فين هي المعقوف؟ يلا هي هادي وقيلا اونطري فيل ياك. ونسد المعقود ف ون اكزيكوتي. شو دابا اش غيطرا من الديبار قبل ما يعطيني تيجي تيقول لي هاد الميساج اللي عطيتو هنا، قلت لي اونطري فيل، تيسولني هو اونطري فيل، انا نعطيه هنايا تيفلات، غندير اكزيكوتي، ها هو عطاني لي في تيفلت واخا. الا رجعت عاوتاني وعاودت اكزيكوتيت غيعاود يسولني، ما يبقاش عاقل على تيفلت، نعطيه مثلا دابا هنا رابع، ندير لي اوكي، ها هو غيعطيني غير النص اللي في رابع واخا. دونك وكتردها بارامتري متفقين. دونك هادي شنو سماوها هما؟ سماوها او اكس واحد عاوتاني، وغنكملو او اكس 8. متعرفتش اش تنكتب واخ. دونك نشوفو هذا on souhaite afficher toutes les commandes passées dans une date introduite par l'utilisateur. يعني دابا بغينا نعرفو كاع لي كوموند اللي دازو فواحد لا دات اللي انا غنعطيها لك عاوتاني في بارامتر واخا. دونك لي كوموند مع لي دات، دونك نفس القضيه كريي واخا. دونك قلنا كرياسيون دو روكيت، شنو مطلوب منا؟ الكوموند ولكن على حسب لا دات، ونثبت افيشيت الكوموند وعندنا لا دات. دونك الكوموند عندي هنا وهي اللي عندي فيها لا دات نيت، دونك غنافيشي نيميرو الكوموند خرجي ولا دات، وهنا لا دات حيت بارامتري ندير نفس القضيه بين معقوفات ياك. ونقول ليه هنا اونطري دات صافي اكزيكوتي، يعطيني لا دات ما فيها ما يكتب. انا نعطيه مثلا هاد لا دات هادي ما فيها حتى حاجه، ما غيعطيني والو. انا نعطيه شي دات فيها شي حاجه راه غيعطيني. دونك اكزيكوتي نعطيو لا دات مثلا 7 ياك، 7/4 هي اللي عاقل عليها انا كاينه 7/4/2020 واو 2020. دونك هنا اوكي ها هو عطاني واخا. اوكي هادي هي الروكيت بارامتري صافي. دونك بقالنا والو، بقاولنا غنشوفو المره الجايه نكملو هذا. المره الجايه غنشوفو كيفاش غنهضرو على لي روكيت دو ميزاجور تخفيف ظريف، وغنشوفو ممكن نزيدو فيديو اخر على لي روكيت عاوتاني شي اكزرسيس اخر بلي روكيت، ومن بعدها نقدروا ندوزو نيشان لي فورمولار، نشوفوا لا بارتي الثانيه اللي هي لا فورمولار واخا. دونك الله يعاونكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.